واحد ربعه ديال الاليات اللي غادي يتفرقوا ان شاء الله اليوم على الجماعة القرويه ديال اوليه، اللي دازوا في اللجنة المحلية وصادقت عليهم اللجنة الاقليمية في اطار برنامج محاربة الاقصاء الاجتماعي بالوسط الحضري. واللي كيف كتشوفوا، كاينه سيارات اسعاف، كاين كاميو ديال نقل النفايات، كاين سيارة ديال واحد الجمعية ديال القصور الكلوي، كاين عاود نقل الجمعيات اللي تتكون في الجماعة ديال اورير واللي تيبغيو يديروا تظاهرات، اللي تتكون هذه السيارة اللي غادي يمكن لهم يتنقلوا بها. كاين بالنسبة للجماعة القرويه ديال التامري اللي حضرت حتى هي هذا المشروع ديال النقل، ديال نقل النفايات، اللي داخل في اطار برنامج محاربة الفقر بالوسط القروي. وكاين tractopelle، هذاك الجرافه، اللي بالنسبة للجماعة القرويه ديال تيقي، اللي حتى هي داخله في اطار برنامج محاربة الفقر بالوسط القروي. تنتمناو ان شاء الله يتستعملوا في واحد الظروف اللي تيعرفوا كل الجماعات، تيعرفوا بان كاين تابعهم التقييم والتتبع، تيخص التدبير ديالهم يكون معقلن، تيخص هادشي كله راه عارفينه وراه ديما تيخدموا عليه معنا.